سلام البنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وتكونوا مهنيين. انا ça va الحمد لله يا ربي. اليوم جيتكم فيديو جديد، حن partager معكم هاد la recette تاع المقروط كان دارتها اختي، جا بزاف هايل. انا نعتمد نديرو يعني نديرها بزاف هاد الوصفة من عند اختي. هاد يعني la vidéo قلت لها انتي partagيها معاهم وانتي هضري معاهم هكا باش تكون الوصفة صادقة، تكون هي اللي دارتو ماشي هي اللي دارتو وانا نهضر معاكم. و même ثاني كي تسمعوا من عندها خير من تسمعوا من عندي، تفهمكم très très bien. شوفوا شحال بنين يجي مبسس، يجي هايل. نخليكم في المقادير ونخليكم مع اختي، وما تنساوش تخلوا لي j'aime. السلام عليكم. اليوم جيت ندير معكم المقروط. صراحة هذه الوصفة طلبوها مني بزاف اللي يعرفوني في هذه القناة، مقروط مقروط، قولي لها دير لنا المقروط. اي جات l'occasion باش ندير لكم اليوم المقروط. Bon، المقروط تاعنا واش راني دايرة فيه؟ دايرة فيه 3 كيلات تاع سميد يكون متوسط كيما كنتو تشوفوا فيه، ما هو الرقيق اللي رايح شغل متوسط اللي رايح للرقيق، ما هو متوسط اللي رايح للخشين. هنايا عندي كيله تاع فرينه، 3 كيلات تاع سميد، كيله تاع فرينه. هنا درت الرشه تاع الملح، ونديرو la vanille، مغرف صغيرة تاع la vanille. ولا كان عندكم liquide ما ديريهاش دوكا، ديري كي نشوفو حنديرو سوائل ديري liquide تاعك. هذا المقروط صراحة يجي هايل ويجي طري، ما يجيش يابس، يجي شباب. هنايا درت paquet ونص تاع la vanille، تاع خميره plutôt، ديري paquet ونص. انا كيلت هنايا بال bol تاع بالباطه تاع زبدة 500 غرام، درت 3 كيلات bombés شوية ماشي مبلاطيين. نحكمو كامل هادوك النواشف، نخلطوهم bien كما راكم تشوفوا. وهنايا عندي كيله تاع الزبدة، درت لها مغرف تاع سمن، ما كانش عندي سمن درت زبدة، نتوما تقدروا ديروا سمن ولا زبدة اللي كانت متوفرة. كيله فايضه خلطتها مع هذاك السمن، خلطيها مليح. وهنايا نزيد الكاس تاع الزيت، ماشي كاس، كاس الا ربع، فايت النص تاع الزيت، ديروها مع زبدة تاعكم. هاوليك ماشي معمر مليح، فايت النص. وحكمي المقروط تاعك، شدي السميد كيما بهذه الطريقة، وراكي تدخلي في ليدام في السميد تاعك. هاكي تحكي واحد 10 minutes هكاك وانتي حتى تشوفي هذاك السميد تخلو مليح ليدام. قادي بهذه الطريقة وانتي تحكي. حكي هكا. انا قعدت واحد 10 دقائق وانا نحك فيه بهذه الطريقة. هنايا باش تعرفوا السميد تاعكم ولا شرب او شارب مليح ليدام، شوفوا هنايا مازال ديري une boule بداي ترمي فيها من فوق لتحت، la boule تاعك تلقايها تشقق. هنا المقطع ماهوش مكاش، زدت شوية زيت وقاعدة نحك، ما زدت même pas نص فنجان تاع الزيت ودخلته مليح في هذاك السميد. شوفي كي ندير boule هكا ما تكسرش ما تشققش. هنا تعرفي بلي المقروط تاعك راهو شارب bien ليدام، ماهوش مخصوص ni سمن ni زيت. شوفوا la boule ما تكسرش. هنا عندي 3 صفار بيض، واللي عنده متوفر لحظة يزيد مغرف لحظة. انا ما كانش عندي لحظة، وشحال من خطره ما نستعملهاش كي ما يكونش عندي، ويجي المقروط ناجح. دخلي هنايا البيض تاعك. هنايا درناه قبل الفطور، هي تقدري ديريه ماشي شرط تخليه يشرب، ديريه من طيبيه من، انا مداري نديرو من نطيبو من. هنايا درناه قبل الفطور، juste من الفطور كان نص ساعة قبل الفطور، juste من الفطور حكمتو و خليته يريح وطيبناه. هنايا الحشو درت 3 كيلات تاع كاوكاو، تحبي ديري تمر تحبي ديري الكاوكاو. ضيفي لهم نص كيلة تاع سكر، هنايا زدت نص مغرف تاع القرفه، حشو عادي يعني تقليدي. ما وهنا يليموه بالمزهر حتى يولي لنا عندنا كي شغل عجينه. عجنوه حتى تولي عندكم عجينه. ضيفي المزهر بشوية وشوفي. هنا عاودنا جيت نرش المقروط تاعي، خلطت هذه القرعة كان فيها شوية مزهر، زدت عليها الماء وراني نرش في هذاك المقروط. رشي وراكي تخلطي وشوفي، parce que كاين سميد اللي يشرب وكاين سميد اللي ما يشربش. حكمي دخلي الماء والمزهر في السميد تاعك. خليه هنا واحد 10 minutes ومن بعد عاودي ولي ليه. شوفي لا كان مخصوص الماء والمزهر زيدي له، ولا ما كانش مخصوص خليه هكاك. انا كان مخصوص زدت له شوية. وهنا راني نوزن في الحشو درته 15 غرام، بعد جاني شوية كبير نقص له شوية. والعجينه درت 35 غرام. هنا كنت شكلت حبه. وهنا تقدروا ديروه في ال moule تاع الديريه، تنقشوه ديروا له حبه لوز، تقدروا ديروه في هذا ال moule، تقدروا ديروه في ال moule تاع القلب. كاين شحال من ال moule تاع المقروط، تقدروا حتى ديروهم مقروطات تنقشوهم وطيبوهم. انا درتهم في هذا ال moule. هنايا الحشو برك نقصت شوية parce que 15 غرام جاتني شوية كبيرة. هاد الحبة تاعنا كيفاش تخرج. بعد هنا تكملي الحبة تاعك وعادي دخليه يطيب. كي يخرج انا ما نحبش نعسلو تمتم، خليه حتى كي يبرد باش ما يتكسرش. كي يبرد عسلية وشبحيه، والتزيين يبقى اختيار انتي واش عندك، حبي جوز، لوز، مكسرات، شوية كي ما يكونش عندك كاع ديروا له شوية جلجلان وطبع. انا خليته برد حتى برد مليح، سخنت العسيله وهنايا راني نعسل فيه، العسيله تكون سخونة، وخليها bon moment واحد 10 minutes ونحيه وعاودي ديري حبات واحد اخرين. وهنا بعد ما عسلناه وشبحناه ودرناه في les caissettes، ان شاء الله تعجبكم la recette، وشوية دعم، شوية les j'aime، la chaîne ما كاش كامل. نتمنى تعجبكم الوصفة، ولا عجبتكم خلوا لي j'aime. ودليله وايمان ان شاء الله مر رمضان ندير لكم البغرة اللي هبلكم. يعطيكم الصحة وصحة عيدكم، بقاو على خير. Et voilà البنات، كانت شاركت معكم هذا المقروط، ان شاء الله يكون عجبكم، واذا عجبكم ما تنساوش تخليو لي j'aime و commentaire شابه. شوفوا شحال جا شباب، surtout زيناه بالجوز واللوز، وكي تحبوا نتوما ديروا له pistache ولا ديروا له يعني الحاجة اللي تكون متوفرة عندكم ديروها، ماشي لازم جوز ولوز. انا كان عندي شوية فضل لي من les recettes اللي درتهم. Voilà هكذا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، وغدوه ان شاء الله نحط لكم فيديو تاع les recettes تاع العيد. وسلام.